شنو قال ابن القيم رحمه الله؟ قال لك الدعاء من أقوى الأسباب، وحينئذ فالدعاء من أقوى الأسباب، فإذا قدر وقوع المدعو به بالدعاء لم يصح أن يقال لا فائدة في الدعاء، كما لا يقال لا فائدة في الأكل والشرب. دابا تيجي الواحد تيقول لك شوف أنا راه بغيت نشبع، اش خاصني ندير؟ ناكل. ولا بغيت نشرب، اش خاصني ندير؟ نشرب. واش دابا هذاك الشبع باش توصل ليه، واش هذاك الشبع الا بغيتي توصل ليه واش يكفي انك تاخذ لقمه واحده من الخبز؟ وكما كذلك ما يكفيش انك تاكل اي ماكله اللي غتشبعك. كذلك في الشرب، ماشي غتشرب غير قطره واحده ولا جوج قطرات، خصك تشرب مزيان. فكذلك في الدعاء، فهو من اهم الاسباب. فكذلك الدعاء، فقال لك فهو من اهم الاسباب للاستجابه. اسمع اش كان تيقول لك. قال الإمام ابن القيم: يقال لا فائدة في الأكل والشرب وجميع الحركات والأعمال، وليس شيء من الأسباب أنفع من الدعاء ولا أبلغ في حصول المطلوب منه. سبحان الله العظيم. شوش كان الصحابة يقولوا؟ ولما كان الصحابة رضي الله عنهم أعلم الأمة بالله ورسوله وأفقههم في دينه، أشنو؟ كانوا أقوم بهذا السبب وشروطه وآدابهم من غيرهم. حتى قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: يستنصر كان بالدعاء على عدوه، وكان هو أعظم جنديه. وكان يقول للصحابة: لستم تنصرون بكثرة وإنما تنصرون من السماء. رضي الله عنه. شو الصحابة كيفاش كانوا؟ ماشي هو اللي غادي يكون سبب الإجابة فقط، بل هو أهم الجنود.